في بداية ظهور قطارات الرصاصة اليابانية السريعة جدا واجهتهم مشكلة غير متوقعة، وهي ان القطار لما كان بيعدي على الانفاق بسرعة عالية جدا كان بيضغط ويدفع الهواء للامام ويجبره انه يخرج من الناحية التانية للنفق، وده كان بيعمل صوت عالي جدا شبه الانفجار وبيعمل ازعاج للسكان اللي جنب النفق. بس كان في مهندس وكان بيحب انه يراقب الطيور لاحظ ان طائر الرفراف بيقدر يغطس في المية من غير ما يعمل طرطشة كبيرة، وده بسبب منقاره الطويل. فبدأوا يعيدوا تصميم مقدمة القطار بحيث انهم يقلدوا منقار طائر الرفراف، وبالفعل عملوا كده وقدروا يحلوا المشكلة.